السلام عليكم ورحمة الله. الروبوتات صارت مهمة جدا في كثير من صناعات الحياة، واليوم ضيف حلقتنا طالب في مرحلة البكالوريوس في تخصص الميكاترونكس في الجامعة التقنية الماليزية UTM. طبعا هو فاز في عدة مسابقات في مجال الروبوتات في فريق اسمه روبوكون في الجامعة التقنية الماليزية. هذه المسابقات كانت على مستوى ماليزيا ثم على مستوى العالم. تعالوا اليوم نعرف إيش هي الروبوتات وإيش كانت طبيعة المسابقات التي شارك فيها، وكيف ممكن للروبوتات إنها تؤثر على حياتنا اليومية. ضيف حلقتنا لهذا اليوم هو الأخ المهندس عمر أبو المجد من مصر، الآن في مستوى ثالث في تخصص الميكاترونكس في الجامعة التقنية الماليزية. طبعا الأخ عمر في فريقه حاز على المركز الأول في مسابقة روبوكون على مستوى ماليزيا، وكذلك حاز على لقب بيست ايديا يعني أفضل فكرة على مستوى العالم، وذلك في عام 2018. كيف كانت طبيعة المسابقة وإيش طبيعة الروبوتات بشكل عام في هذه المسابقة؟ اوكي. طبيعة المسابقة في عام 2018 ان كانت عبارة عن روبوتين، روبوت مانوال وروبوت اوتوماتيك. الهدف من المسابقة الكاملة ان بيكون في كرة بخيط، الروبوت لازم يمسكها يبصيها للروبوت التاني. بعد كده الروبوت التاني اللي هو بيكون اسمه شوتينج روبوت، اللي هو الروبوت اللي بيرمي الكرة، لازم يرميها ويدخلها من اهداف معينة. يكون في حلقات بأبعاد مختلفة، كل واحدة ليها نقاط معينة. تمام. بعد كده الفريق اللي بيجيب نقاط أكتر هو اللي بيكسب. ما شاء الله. هو ده كان طبيعة المسابقة في 2018. في 2019 كانت عبارة عن روبوتين، واحد فيهم عبارة عن مانوال روبوت. الهدف منه إن كانت مبنية على التقاليد اللي في منغوليا. فالتقاليد اللي في منغوليا إنه لما بيحبوا يبعتوا رسالة من مكان لمكان، زمان في شخص بني آدم بيمسك الرسالة دي وبيديها الحصان، والحصان بينقلها لمكان معين. كان في روبوتين، واحد مانوال بيمشي على عجلات بيمسك الرسالة، وفي حصان روبوت على هيئة حصان. الروبوت ده بياخد الرسالة من المانوال روبوت اللي على عجل وبيوصلها لمكان معين ويرفعها. ما شاء الله. طيب إيش اللي يميز الروبوت تبعكم؟ شكل الروبوت، تصميمه اللي جعله يحصل على مركز عالي في المسابقة. هو اللي ميز الروبوت بتاعنا التصميم كان احد اهم العوامل، لان احنا في التصميم الشغل بتاعنا كان على مدار سنة كاملة. فخلال السنة دي كل شهر لازم بنطلع روبوت جديد بتصميم جديد. تمام. بعد ما نطلع الروبوت التصميم الجديد ده بنختبر هل التصميم ده بيدينا الاداء المطلوب ولا لا. لو مش بيدينا الاداء المطلوب بنشوف ايه العيوب اللي فيه، بعد كده بنحسنها في التصميم الجديد لحد ما نوصل لأفضل تصميم، وبنفضل نحسن فيه لحد ميعاد المسابقة. ما شاء الله. طيب ده كان أهم عامل خلانا نكسب المسابقة دي. ما شاء الله. طيب المعايير العامة في الروبوت، يعني مثلا الأشياء اللي أنتم تطوروها من فترة إلى أخرى في الروبوت، الألوان، الحساسات، اللمس، حساسات مثلا لا أدري الأبعاد والمسافات، ما هي أهم الحساسات التي كنتوا تركزوا عليها في الروبوتات؟ هي أهم الحساسات اللي كنا بنركز عليها في الروبوتات هي الانكودر. الانكودر ده عبارة عن عجلة بتركبها مع الموتور، فبتقدر تعرف الروبوت مشي مسافة قد ايه. لأن الهدف من الروبوتات بتاعتنا، الروبوت ممكن بيكون اوتو أو مانوال، ولكن لو روبوت مانوال لازم الشخص معين هو اللي بيتحكم فيه، وبيكون بطيء شوية لأن لازم تقعد تحرك يمين شمال لحد ما يظبط. بعد كده بتخليه يعمل حاجه معينه. انما لو الروبوت اوتو بيتحرك للمكان مره واحده، بيعمل حاجه على طول وبيرجع تاني وبيخلص التاسك بسرعه. فهو كان اهم حاجه بتساعدنا في انه يتحرك اوتوماتيك هي الانكودر دي. تمام. وفي برضو اللاين سنسور اللي هو الاي ار سنسور، بنستعملها لو في خط عشان يمشي على الخط ده. دي اهم الحاجات. ما هي أهم العوامل أو الأسباب التي جعلتكم تنجزوا هذا الإنجاز؟ من أهم العوامل إحنا كان عندنا مشاكل وتجاوزناها. تمام. أحد المشاكل دي هو الفند اللي هو التمويل. فإحنا كان عندنا مشكلة إن إحنا ما بنحصلش على تمويل كافي من الجامعة.
تمام. فالمشكله دي احنا كنا بنحلها باكتر من حاجه. احدها ان احنا بنعمل دورات تعليميه للطلاب في الجامعه بمقابل مادي. تمام. والمقابل المادي ده بنستعمله في اننا نشتري الموتورز بتاعتنا، السنسورات، الحاجات دي كلها. وفي كمان حاجه تانية، ان احنا بندور على سبونسرشيب من الشركات اللي بره UTM. فكمثال بسيط، في بعض الايفنتات احنا بنقوم بتنظيم الايفنت ده لان عندنا خلفيه هندسيه في اي ايفنت كمسابقه في روبوتات او اي حاجه زي كده. احنا بنقوم بتنظيمها وبناخد عليها مقابل مادي برضه. الشركه بتدينا مقابل مادي، او لو هي مثلا شركه سنسورات فبتدينا من منتجاتها بالمجان، تدعمنا بمنتجاتها مجانا. ما شاء الله. ده من اهم العوامل، لان اغلب التيمز بيبقى عندها مشاكل في الماليات، لان فعلا. الروبوتس القطع بتاعت الروبوتات عموما هي غاليه. تمام. يعني روبوت واحد عندنا كان بيكلف حوالي 4000 رينجت، فيعتبر مبلغ كبير. نعم. فده كان من احد العوامل اللي خلينا نفوز، ان احنا قدرنا نجيب مصدر تمويل. ما شاء الله. وبهذا حليتم مشكله كبيره يعني. حلينا مشكله التمويل الحمد لله. طيب، عوامل اخرى؟ عوامل اخرى في ان التيم موجود من زمان. يعني هو التيم مش انشأ في سنه او في سنتين، التيم تم انشاؤه من سنه 2003. ما شاء تمام. الله. فاللي كان بيميزه ان عندنا توارث للمعلومات. يعني انا بخش التيم اول سنه بيبقى اسمي جونيور بيبقى فيه سينيور اكبر مني بسنه بيعلمني كل حاجه هو عارفها. تمام. بعد كده السنه اللي بعدها انا بكون سينيور، بعلم الجونيور اللي تحتي اللي داخل جديد كل حاجه انا عارفها. فبنتناقل المعلومات. فالفكره في عمليه تناقل المعلومات دي ايه؟ ان حاليا في 2002 هم بذلوا مجهود معين، المجهود ده بيتحفظ وبيتنقل ل 2003. في 2003 بذلوا كمان مجهود، المجهود بيزيد عليه، النولج بتزيد، المعلومات بتزيد فعلا. وتنتقل، فتنتقل وتتكاثر، تنتقل وتتكاثر، وهكذا فعلا. لحد فكل سنه بتلاقي ان التيم اقوى من قبل كده. فعلا. على عكس ان التيم يتكون في سنه او في سنتين بعد كده خلاص يبطل. تمام. صحيح. وبالتالي كان نقل الخبرات عامل مهم جدا. بالظبط. يعني نقل الخبرات كان من اهم العوامل. كيف يمكن للروبوت أن يؤثر على المجتمع؟ أنتم الآن تقوموا مثلا بمسابقات في مجال الروبوتات، قد تكون تحوي مشكلات بسيطة أو مشكلات تقنية أكثر مما تكون مجتمعية أو واقعية. كيف ممكن للروبوت أنه يؤثر على حياة المجتمع مستقبلا؟ هو الروبوت عموما يعني حاليا يعتبر انه في بداياته في التأثير على المجتمع. يعني الآن في أغلب المصانع بتلاقيها انها fully automated by robots. يعني الروبوت بيعمل فيها كل حاجة. تمام. بس حاليا الوضع محدود للحاجات اللي ما بيتعاملش معاها الإنسان. يعني انت كإنسان انت مش هتشوف روبوتس في حياتك اليومية، بس في روبوتس بتشتغل في المصانع، في روبوتس بتشتغل في الشركات اللي انت مش بتزور اماكنهم. يعني في المصانع، لان في المصنع الروبوت ما بيتعبش، الاكيوريسي عاليه، هو تقول له حرك من مكان حرك من مكان. السنسورز بيحتاج بس الصيانه، ممكن صيانه دوريه على حسب الجوده، ولكن اداؤه بيكون اعلى من الانسان العادي. فالروبوتس عامه بتساعد في ان المنتجات تطلع كلها بيرفكت، تطلع بشكل عالي. تمام. وفي جزء تاني اللي هو بيشمل الليرنينج، ماشين ليرنينج والارتفيشال انتليجنس. فالجانب ده هيطور الحياه العامه في انه بيديك بريدكشنز. تمام. فعلا. يعني بيكون في روبوتات، بس مش روبوت، بيكون مجرد انه اوتوماتيك سيستم في المستشفيات مثلا. تمام. فالاوتوماتيك سيستم ده موجود فيه حافظ الداتا بتاعه الحالات لمده 10 سنين. كل الحالات اللي دخلت المستشفى لمده 10 سنين الداتا دي محفوظه عنده. تمام. فبناء على الداتا دي هو بيكون عارف، بيكون الانسان بيقول له دي مثلا بوزيتيف ودي نيجاتيف، يعني دي فيها مرض ودي ما فيهاش مرض. فبناء على الداتا دي هو بيقدر يقرر بعد كده الحاله الجديده دي عندها مرض ولا لا، بطريقه ادق من الدكتور. لان الدكتور ممكن خبره سنه سنتين، مش معقول هيفتكر حاجه مثلا من 10 سنين، انما الروبوت بيكون عنده داتابيس كلها، حتى لو حاطط فيها 20 سنه 30 سنه تفضل محفوظه فيه وبيقرر بناء عليها. تمام. انما العقل البشري برضو محدود، ممكن يفتكر حاجه وينسى حاجه. فهو بيعتبر الان، يعني بيعتبر ان الروبوت يقدر يكون عنده خبره على حسب كميه الداتا اللي بتدخلها فيه.
فعلا كمية المعلومات والبيانات تمام. للسنوات بالظبط. السابقة والخبرة في السابقة. حاجات دلوقتي اسمها بيج داتا اناليسز ومواضيع تانية، دي فعلا هتغير البشرية في المستقبل. ختاما، تعرفنا في هذا الفيديو أكثر على تخصص الميكاترونكس، وتعرفنا أكثر على الروبوتات وطبيعة مسابقات الروبوتات، وكيف أن هذه المسابقات يمكن أن تكون محاكاة للواقع العملي والمهني فيما بعد، فعمليات مثل تتبع الألوان والخطوط وحساسات الضوء وغيرها. مثل هذه الأمور تساعد كثيرا في حل مشاكل في الواقع العملي في المستقبل. أشوفكم في الحلقة القادمة ومع صاحب إنجاز جديد.